السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين احبابي صحباتي فاميليا؟ كي دايرين؟ لاباس بخير؟ صحيحة لاباس؟ ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. هاد الايام الصعبة نتمنى تكونوا بخير ومجهدين ونقاوموا هاد الشي ان شاء الله، ونجلسوا في دارنا حتى يحل سيدي ربي، ونكثروا من الدعاء ان شاء الله. ما بغيت ندير لكم هاد الزواقه، هاد الكوزات يعني رنده كامله، يعني الكوزه في الكوزه، يعني تمشي هكا معمره، يعني كوزات صغارين. وفي في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تزوقوها ان شاء الله. تابعوا معايا الفيديو، اللي دخل جديد يابوني يفعل الجرس، واللي قدامين يدعمونا باللايك، ونشكركم جميعا وتابعوا معايا ان شاء الله. انا دايره هنا في الحساب دايره 13 غرزه. دابا انا غادي نبدا منا، انا كنت باديه شويه يعني. دابا هنا وصلت نص كوزه هنا، ونص كوزه هنا، ونص كوزه هنا. تشوفوا دابا غنكمل كوزه هنا وكوزه هنا، وغادي نبدا نص ديال الكوزات اخرين. تابعوا معايا الفيديو حتى تخرجوا على هاد الزواق ان شاء الله. دابا درت غرزه هنا كنت دايره جوج ديال، الا بديتو عادي يعني عادي، يعني تخليو الاول غرزه عاد ضربوا هنا، و يعني المهم تخليو غرزه ضربوا هنا، ضربوا عادي، تحسبوا واحد جوج ثلاثة 4 5 6، عاود تخليوه خاوي، ضربوا حداه، يعني يكون 1 2 3 4 5. شوفوا هنا عاود 1 2 3 4 5، يعني كيكون 5 ديال الغرزات في الكوزة. غادي نضرب هنا، نخلي هادي ندير غرزة هنا، ونضرب رندة عادية هنا. هنا كنت بادية يعني هنا الراس ديال الكوزة، غادي نخلي هاد الغرزة ما نضربش، غادي نضرب في هاد جوج ديال فين ضربت جوج ديال الغرزات، يعني باش نبدا الغرزة ثقب هنا وواحد هنا باش نبدا الكوزة الصغيرة هادي. دابا ندير غرزات الرندة عادي، في الكوزة فيها 1 2 3 4 ديال ثقوب، 1 2 3 4، عندنا 4 ديال الثقوب. نخلي هادي ونضرب هنا فين جوج ديال الغرزات، وانا كنت باديه يعني المهم 13، يعني تفرقوها على جوج ديال الكوزات صغارين، على جوج كما قلت، يعني تكون فيها في الوسط ديال الكوزة 5. 1 2 3 4 5، تكون فيها 5. 1 2 3 4 5. نضرب هنا غرزة في الكتان، غادي نعمر جوج هنا غرزة عاديين، جوج ديال الغرزات هنا، وهنا جوج، هنا جوج،
غرزة عادي، أنا غادي ندير جوج، وندير غرزة هنا. وكاين لما خافتنيش الذاكرة 13 ولا 14، غادي نحسب معاكم. هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ديال الغرزات. ندخل الخيط ونبدا نضرب، ندير غرزة ونضرب هنا جوج غرزات، هادوك جوج ديال الغرزات، نخلي هادي نضرب هنا، ونخلي هادي ونضرب في جوج ديال الغرزات، ندير غرزة نضرب في جوج غرزات، نخلي هادي نضرب هنا. كتبان انا كنبداو في الكوزه هنا في الوسط، هنا كنبلعو، هي سيستم هكاك يعني، غير تبعوا الطريقه غادي يعني تجي سهل. تبداو بوحده، غير تبداو بوحده صاي غيبان لكم الاخرين كيفاش غيكون سهل. ان شاء الله واضح الفيديو. دابا جوج في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوري لكم كيفاش نزوقوه، يعني نزوقو لحسب الرغبه ديال كل انسان. انا غادي ندير لكم موديل وانتم الاختيار. نضرب هنا جوج ديال الغرزات، غرزة عادية، وهنا جوج ديال الغرزات، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. يعني في هاد الاوقات يعني ولات صعبة، يعني بنادم يتلهى بعدا في الخياطة. نضربو هنا غرزة بين هادوك جوج ديال الغرزات اللي درت، نخلي هادي ونضرب عاود هنا. غادي نكون كملت هاد الكوزة. ندير غرزة هنا عادية، هنا عادية، هنا عادية، هنا نضرب فين جوج ديال الضربات هنا. ان شاء الله كيبان لكم. نخلي هادي نضرب عاود هنا فين كاين جوج ديال ضربت جوج غرزات، ندير غرزات عاديين، نكمل حتى نوصل للكتان. نضرب في الكتان، نحاول ندير يعني بالزربة باش الفيديو ما يجيش طويل، وكنشرح ونتمنى الشرح يعني يكون واضح. غزات دابا ديما حتى نعمرو
هاد الجوج عاد نوليو ونخليو عاود ليسباس جوج، هنا جوج غرزات عاديين، غرزة هنا عادية ان شاء الله كيبان لكم. غرزات هنا، شوفوا هنا وصلت القمة ديال الكوزة، هنا عاود كذلك. دابا غادي نخلي هنا هاد الغرزة ما نضربش، نضرب بينات هادوك جوج ديال الضربات، الغرزات اللي كنت دايره هنا نضرب بيناتهم ونخلي هادي باش نبدا ندير عاود ثقب هنا، وعاود هنا نخلي وندير غرزة هنا باش يكون عندي جوج، يعني تكون هادي وحده هادو جوج، يعني كنبدا الكوزة هادو غرزات. هنا كذلك، هنا شوفوا هنا كاين جوج، غادي نخلي هاد الغرزة ونضرب هنا في الوسط ديال هاد جوج، كذلك نخلي هادي ونضرب هنا ونكمل الغرزات. هنا جوج على الغرزة، ديما في هذاك الخط نردو جوج، هنا جوج عاود ديال الغرزات، نعاود هنا جوج، جوج غرزة سامبل، غادي نولي بغرزة سامبل. هنا نخلي هادي ونضرب في جوج ديال الغرزات هادو، وهنا ندير واحد غرزة، وهنا ندير غرزة في جوج هادوك ديال الغرزات اللي كنت عمرت، نخلي هادي ندير غرزة هنا، وكذلك هنا نخلي هادي ندير غرزة هنا. دابا هنا غادي يكونوا كاع غرزات يعني خاويين، غادي نخلي هادي ندير غرزة هنا، ندير غرزة هنا، ندير غرزة هنا ما بين هادوك جوج ديال الغرزات، ونخلي هادي ندير غرزة هنا، ونكمل ندير غرزة هنا، ندخل الخيط في الكتان ونعمر ونرجع ان شاء الله. دخلت الخيط، غادي ندير هنا عندي شوف واحد هنا وجوج هنا، ثلاثة هنا وربعة هنا، هادو كاع خاويين غادي نعمرهم. دابا ندير غرزة عادية، غادي نعمر فيهم كاملين جوج، غرزة عادية، جوج، هنا كذلك اثنين، هنا غرزة عادية، غرزة عادية،
هنا جوج، ندير غرزة ونوليو نخليو هادي ونضربو ما بين هادوك جوج ديال الغرزات اللي درنا. ندير غرزة هنا عادي عادي عادي، نكمل حتى نوصل هنا في جوج ديال الغرزات. هنا عندي الابره شويه غليظه اللي كانت عندي ترست، نخلي هاد الغرزه وندير نضرب هنا جوج ديال الغرزات في الوسط. ها نكملوا معكم دابا. هنا درت خليت غرزه هنا، يعني غادي نكمل كملت كوزه. هنا غرزات عاديين، نحسب معكم شحال كتبقى 3. ندير هنا وحده مع هادوك فين ضربت جوج ديال الغرزات، نخلي هادي ندير هنا الغرزه و هنا. يعني دابا غادي نعمر جوج ديال الغرزات، يعني غادي نكمل الكوزه وهكا كنكملوا نعاودوا هاد الطريقه اللي كنت بديت معكم على ما اظن منا. يعني كان هكا نص نص. دابا كملت، يعني انا البدايه بديت منا، يعني نبداو منا، نخليو هاد الخاوي ونخدمو شويه، نحسبوا هاد العدد ديال 14 نفرقوه على جوج باش تجينا جوج ديال الكوزات. او الا بغيتو 3 ديال الكوزات تفرقوه هاد العدد على 3 على 3. الا بغيتو عاد الكوزات تكونوا صغارين على هادو. انا درتو على جوج باش نسهل المأمورية. انا غادي نعمل جوج غرزة عاديين هنا، من هادو جوج. غادي نكتفي حتى لهنا ان شاء الله. غادي نولي معكم خيط عادي، يعني الا بغيتو تكملوا عاود يعني تضربوا هنا وتخليو هاد الخاوي وتضربوا هنا باش تبداو يعني عاود تبلعوا هاد الكوزه وهاد الكوزه وتبداو في كوزه اخرى هنا. غادي نكتفي معكم هكا، يعني باش تشوفوا ان شاء الله تكون عجبتكم هاد السواقه. كتجي هكا، وانا في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نزوقها. شكرا على المتابعة، ان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو، والى اللقاء الفيديو القادم ان شاء الله.